ثلاثة عدد موجب، دونك إلا دوزنا الجهة الأخرى ما غتبدلش المنحى ديال الإشارة، يولي جوج على ثلاثة. إذا مجموعة الحلول ديال هاد المتراجحة هي إكس كبر من جوج على ثلاثة. نرسمو المحور ديالنا، عندنا هنا جوج على ثلاثة، والحل ديال المتراجحة كيقول لنا إكس خاصو يكون كبر قطعا من جوج على ثلاثة، يعني يقدر يكون كيساوي جوج، ثلاثة، ربعة، عشرة، عشرين، ثلاثين، إلى زائد ما لا نهاية. يعني غير نفوتو جوج على ثلاثة على اليمين، يعني يكون عدد كبر من جوج على ثلاثة، وراه غيكون حل. السؤال واش العدد جوج على ثلاثة داخل في هذا المجال؟ الجواب هو لا، يعني ان هنا مفتوح. علاش جوج على ثلاثة ما داخلش؟ لان عندنا هنا المتراجحة اكبر قطعا من جوج على ثلاثة، اللي غادي تعطينا مجال مفتوح. اذا دي اش، لان الدالة سميتها اش، كتبدا من جوج على ثلاثة مفتوح وكتمشي حتى زائد ما لا نهاية. دونك هادو هما الامثله ديال التطبيق ديال الخاصيه ديال مجموعه ديال التعريف. بطبيعه الحال انا في المثال خديت اعداد، خديت معادلات ومتراجحات سهله، ولكن في التمارين غادي تلقاو نورمالمون شي حاجه صعيبه، صعب شويه من هذه، ولكن غادي نتعاملوا معها بحال بحال. مثلا الا لقينا جوج اكس ناقص 4 على 3 اكس مربع زائد 4 اكس زائد 5، في هذه الحالة غادي خصنا دائما نحلو المعادلة المقام يساوي صفر. دونك غادي نحلو في هذه الحالة 3 اكس مربع زائد 4 اكس زائد 5 يساوي صفر. اللي غنحلو نحسبو دلتا، نحسبوها اكسيتيرا، معادلة من الدرجة الثانية. نفس الشكل إلا لقينا جي لي اكس كيسوى الجذر مربع مثلا 8 ديال 3 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 1، غادي نحلو المتراجحة، نطبقو فقط الخاصية. عندنا الجذر، خاص ما تحت الجذر يكون موجب، إذا خاصنا نحلو المتراجحة 3 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 1 أكبر من أو يساوي صفر. حتى هي غنديرو دلتا ونحسبو ونديرو جدول الإشارة ونخرجو دي جي. نفس الطريقة إلا كانت عندنا اش لي اكس تساوي مثلا الين ديال بين قوسين جوج اكس ناقص 4 في 3 اكس ناقص 5. دونك واخا يكون هادشي اللي لداخل معقد ماشي مشكل، حنا كنعرفو نحسبو المتراجحة. الالين خاصنا ما بين القوسين يكون موجب قطعا، اذا خاصنا نحسبو الحلول ديال المتراجحة. هادشي اللي لداخل 3 اكس ناقص 5 أكبر قطعا من صفر. نديرو جدول إشارة ومنو نجبدو دي اش. دونك هاد الخصائص هادو غادي نعاودو نطبقوهم في التمارين، في الفيديو ديال التمارين، باش نحلو مجموعة ديال التعريف معقدة واحد شوية، ولكن الطريقة هي هادي. ثم دونك لا بروميير ايتاب ديال الدراسة هي مجموعة ديال التعريف غنسميوها ليطاب واحد. ليطاب الثانية ديال دراسة الدالة هي حساب النهايات. حساب النهايات اللي هما اللي كنلقاوهم ليميت عندما يؤول اكس الى مثلا جوج ديال اف ل اكس اكسيتيرا. الوغ حساب النهايات، النهايات عندنا ثلاثة الأنواع ديال النهايات.
عندنا اولا نهايات كنسميهم نهايات بسيطة. اشنو هما هاد النهايات البسيطة؟ نعوض، كنعوضو في الدالة ونحسب مباشرة. مثلا ليميت، قال لنا الليميت ديال 3 إكس ناقص 4 على 2 ناقص 5 إكس عندما يؤول إكس إلى صفر. كنجيو كنعوضو إكس هنا بصفر، كيعطينا 3 في صفر هي صفر، في البسط كيبقى ناقص 4، في المقام كنعوض إكس بالصفر كيمشي هاد الصفر كيبقى لنا 2. إذن هي ناقص 4 على 2 هي نختزل ب2 هي ناقص 2. نفس الشيء إلا عطاونا مثلا ليميت ديال إكس يؤول حتى إلا كانت بزائد ما لا نهاية، كاينين نهايات ساهلين. مثلا 3 إكس مربع زائد 4 إكس زائد 5. بغينا نحسبو النهاية في زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية إكس مربع زائد ما لا نهاية كتعطينا زائد ما لا نهاية. 4 إكس كتعطينا حتى هي زائد ما لا نهاية. 5 تبقى 5 زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية، دزنا عليها 5 غتعطينا زائد ما لا نهاية. يعني عوضنا وحسبنا سهلة. دونك هادو كنسميهم نهايات بسيطة. الوغ عندنا النوع الثاني ديال النهايات اللي هما كنلقاو فيهم الأشكال غير المحددة. شنو هما الأشكال غير المحددة؟ الوغ كاينين 4 نعقلو عليهم. كاينة وحدة فيها المجموع، هادي كنسميها ديال المجموع، فيها زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. عندنا وحدة أخرى فيها الجداء، هي صفر في ما لا نهاية، يعني زائد ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية، هادي ديال الجداء. وكاينين جوج فيهم القسمة، عندنا صفر على صفر وعندنا ما لا نهاية على ما لا نهاية. إذا الأشكال غير محددة هما هادو. ما عندناش 20، عندنا 4. زائد ما لا ناقص ما لا نهاية، صفر في زائد ما لا نهاية، صفر على صفر، ما لا نهاية على ما لا نهاية. ألوغ فاش كتكون عندنا نهاية فيها شكل غير محدد، ألوغ عندنا واحد 6 ديال الطرق لحساب هذه النهاية. ألوغ هاد 6 ديال الطرق غادي نشوفهم في اون فيديو، واحد الفيديو خاص بالشكل غير محدد. هذا فورم انديتيرميني. ألوغ غادي تلقاوه في لو سيت. غنديطايو فيه هاد 6 ديال الطريقة الأولى، الطريقة الثانية، الطريقة الثالثة، ونديرو الأمثلة ديال كل وحدة كيفاش كتخدم. ثم عندنا النوع الثالث ديال النهايات، هي واحد النهايات كنسميوها غير ممكنة أو لا غير موجودة أو لا يمكن حسابها. يعني ما كنعرفوش نحسبوها، غير معروفة. الوغ المثال ديالها ما كاينينش بزاف. كاينه نهايات مثلا ديال اللي كنعرفو هي ليميت ديال كوسينوس اكس عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهاية، هذه ما معروفاش النهاية ديالها، لانها كتكون واحد الوقيته في زائد واحد، من بعد كتنزل ناقص واحد، كطلع زائد واحد، كتنقص. كوسينوس ديال اكس كتعرفها كدير بحال هكا وكتبقى غادي بحال هكا حتى لزائد ما لا نهاية، يعني ما كتبقاش في عدد واحد.
نفس الفكرة بالنسبة لسينوس إكس، حتى هي عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية حتى هي غير معروفة. نفس الفكرة حتى هي كتمشي بحال هكا، زائد ما لا نهاية، واحد ناقص واحد، هنا كتكون واحد، هنا كتكون ناقص واحد، كتبقى غادي واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد. إذا لا يمكن حسابها. أنا بغيتكم تفرقوا مزيان بين هاد الجوج هادو، الأشكال غير محددة والنهايات الغير موجودة. الأشكال الغير محددة منين كنلقاو شكل غير محدد كان يمكن حسابها، كنعرفو راه بلا خاصنا نبدلو الكتابة واحد شوية باستعمال وحدة من الطرق اللي كنعرفو وكنحسبوها، كنعطيوها شحال كتساوي. الأشكال الغير أو النهايات غير موجودة هذه لا يمكن حسابها. الوغ غادي نشوفو مثلا النهايات اللي فيهم الكوسينوس اكس وسينوس اكس وزائد ما لا نهاية، عندنا واحد الطريقة كنستعملوها هنا في الأشكال غير المحددة باش نحسبوها. ثم دوزو المرحلة الثالثة ديال الدراسة ديال الدالة، هي المقاربات، أولا اللي كنسميوهم أيضا التأويل الهندسي للنهايات. ان هاد المقاربات كيجيونا من النهايات، النهايات هما اللي كيعطونا المقاربات. الوغ شنو هما النهايات اللي المقاربات اللي كنعرفو؟ كنعرفو واحد ثلاثة. عندما يكون ليميت، عندما يؤول إكس إلى أ ديال إف لإكس يساوي ما لا نهاية، يعني زائد ولا ناقص ما لا نهاية، حيث هذا العدد أ ينتمي إلى آخ، يعني هذا حقيقي، كنعنيو به 3 ناقص واحد، واحد على جوج ناقص واحد على 4، إكس يؤول إلى واحد على 4 ولا جوج، ونلقاو أن النهاية فيها زائد ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية. ألوغ كنقولو أن سي إف يقبل مقاربا عموديا معادلته x يساوي أ. أشنا هو هاد أ؟ هاد أ هو هاد الأ هذا اللي كان عندنا. ثم ثانية، نهاية ثانية، إذا كان عندنا ليميت عندما يؤول إكس إلى ما لا نهاية ديال إف لإكس يساوي ب. ألوغ نديرو المثال بزائد ما لا نهاية، عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال إف لإكس يساوي ب. ألوغ في هاد الحالة كنقولو أن سي إف يقبل مقاربا أفقيا. ألوغ هنا غادي نزيدو واحد الفكرة، عند زائد ما لا نهاية. منين جبنا زائد ما لا نهاية؟ جبناها من هنا، معادلته y يساوي ب. منين جبنا هاد ب هذا؟ جبناه من هنا. ثم النهاية الثالثة اللي كنعرفو هي الليميت عندما يؤول إكس إلى مثلا زائد ما لا نهاية، أو لا هنا وي نقدرو نزيدو واحد الحاجة هنا. إلا كان عندنا إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية بلاصة زائد ما لا نهاية، يعني الليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية تساوي ب، في الحالة نقولو أن السي إف يقبل مقاربا أفقيا عند ناقص ما لا نهاية معادلته y يساوي ب.